سكته عين يعني كل ما الطير يمرض يخاف يوقف نرميها على العين. ليش؟ لأنه طير حلو، لونه ملفت، حجمه غير، نخاف من العين أكثر ما نهتم What's بالتربية. this called? بس زين خلنا نسأل، ليش فيه ناس طيورهم نادرة، ألوانها What's great, نارية Keto, بس and ما she is تسكها a... العين؟ ليش؟ لأنهم يربون صح، يركزون على التدريب، الراحة، البيئة، الأكل، مو قاعدين يرشون ملح وبهارات وخزعبلات ويتوقعون الطير يصير سوبرمان. والحين نشوف الطير اللي بالفيديو مهاراته تضرب المخ، ثبات، ذكاء، تجاوب، بس لأن في حد يفهم شو يسوي. فقبل لا تقول سكته عين اسأل نفسك، هل أنت مربي ولا مجرد مرائي للشيء تملكه بدون علم؟